السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مفرش جديد بوحدة سهلة وبسيطة ومميزة في نفس الوقت، وأتمنى يا رب يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. مفرشنا النهاردة أو وحدتنا النهاردة بتكون سهلة وبسيطة وبتشبه كتير زهرة دوار الشمس. بنستخدم مجموعة من الألوان لمفرشنا. طريقة التشبيك بتكون طريقة جديدة جدا ومبتكرة وما شرحناهاش مع بعض قبل كده على القناة. أتمنى أنها تكون سهلة وبسيطة عليكم، لكن في النهاية النتيجة بتكون مميزة جدا، بتديكي مفرش رائع في منتهى الجمال. ألوان حلوة قوي، وكمان ممكن تغيري الألوان، مش شرط انك تشتغلي بالألوان اللي أنا هشتغل بيها، لا تقدري تغيري الألوان زي ما انت عاوزة. طيب بنشتغل بالاسود، ده بيكون دايما قلب الزهرة. تقدري تستبدليه بالبني، تقدري تستبدليه باي لون انت حباه. بستخدم اللون الاصفر واللون الاورنج او الطوبي او اي لون طبعا زي ما احنا قلنا مع بعض، بس هو بيكون الاصفر والاورنج اكتر لونين بيكونوا حلوين جدا في المفرش ده. بنوزع طبعا الالوان، يعني مره بيكون عندي ورده بالاسود والاصفر، والورده التانية بتكون بالاسود والاورنج، وهكذا. بطريقه التشبيك بتكون معانا اللون الاخضر، وزي ما قلت لكم تقدروا تغيروا في درجات كل الالوان اللي احنا قلنا عليها. الاسود تقدري تستبدليه بالكحلي او بالبني، اي درجه طبعا انت حابه. الاصفر بدرجاته، الاورنج او الطوبي او اللي هو طبعا بيكون مقارب للاحمر شويه بدرجاته. عندنا الاخضر بردك بدرجاته. هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم او 3.75 ملم، بس ابرتنا دي يا بنات بتكون 3.75، لكن هي ما يعادل 3.5 ملم من الابر السيليكون او الابر الالومنيوم. في البدايه ببتدي اكون قلب الزهره. مش هقدر طبعا اكونه معاكم باللون الاسود، لكن انا قلت لكم ان احنا بنستخدم اللون الاسود علشان كده هو كان موجود معايا. هستخدم معاكم بس لون فاتح نكون قلب الزهرة، وانا كده كده كنت مكوناه باللون الاسود. في البداية بسم الله الرحمن الرحيم ببتدي اسيب مسافة بسيطة من الخيط وابتدي الف الخيط حلقة على الهواء. بدخل داخل الحلقة الف الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشد بقى في عقدة البداية. هبتدي اول حاجة بعملها ان انا بكون 6 سلسلة. ازاي بكون ال6 سلسلة؟ بس نبعد بس الحاجات دي شوية علشان بس الشرح يكون واضح معاكم. علشان اكون سلسله بيكون عندي على الابره حلقه. بسم الله الرحمن الرحيم بلف الخيط واخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4 5 6. بسيب السلاسل الاخيره الخمسه كلهم واروح لاول سلسله اشتغلتها. بدخل في الفرونت لوب الحلقه الاماميه، وبجيب خيط البدايه معايا في الخلف، اسحب الخيط واخرج من تحت الحلقه، ومن تحت الحلقه الموجوده كمان عندي على الابره. هبتدي داخل الدائره اللي احنا كوناها دي بكون 16 غرزه عمود بلفه. هرتفع بسم الله 1 2 سلسله، ومش هعتبرهم اي حاجه، من مجرد سلاسل ارتفاع تمكنني من الوصول للارتفاع اللي انا هبتدي اشتغل عليه غرزتي، وهي غرزه العمود بلفه. ازاي بنشتغل العمود بلفه؟ بيكون عندي على الابره حلقه بلف لفه واحده، لان طبعا جايه من اسمها انك تلف الخيط على الابره مره واحده. بقى معاكي الحلقه الاساسيه واللفه اللي لفتيها بقوا 2. هندخل داخل الدائره، ومعايا طبعا خيط البدايه زي ما احنا شايفين على الابره. هسحب الخيط وهخرج معايا 1 2 3 حلقات. دي الحلقه اللي خرجت بيها، ودي اللفه اللي لفتها، ودي الحلقه الاساسيه. هسحب الخيط واخرج من حلقتين، 1 2، اتبقى معايا 2. هسحب الخيط واخرج من الحلقتين الباقيين، وبكمل لغاية ما بيكون معايا 16 غرزة عمود بلفة في نهاية السطر. بكمل لغاية نهاية السطر وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. اصبح معانا كام يا بنات؟ بسم الله نعد كده: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. في نهاية السطر بروح لأول غرزة اشتغلتها. السلسلتين ملناش علاقة بيهم. أول غرزة عمود بلفة حرف الفي لي، بنزل تحت الضلعين فرونت لوب وباك لوب اهو. أسحب الخيط وأخرج من تحتهم تحت الحلقة الموجودة عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. السطر الأول كده خلاص تمام وانتهى، بعد طبعا ما قفلنا كمان سلاسل البداية. ببتدي ارتفع سلسلة واحدة بس، وهي ارتفاع غرزة الحشو، وابتدي اشتغل على كل غرزة من ال16 غرزة حشو واحدة، زي نفس العدد ولا تزايد ولا تناقص. ازاي بنشتغل غرزة الحشو؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بنزل اول فراغ هو اللي قفلت فيه، هو بردك اللي بشتغل بيه. بنزل ادخل تحت الغرزة الاولى حرف الفي ليها، واسحب الخيط واخرج.
معايا حلقتين بسحب الخيط واخرج من الحلقتين. غرزة الحشو بنسميها بردك او بيطلق عليها اسم الغرزة الساقطة، وبتسمى الغرزة الساقطة لان زي ما احنا شايفين احنا ما بنلفش الخيط على الابرة، لا هي بيكون معايا الحلقة وبتنزل الابرة بشكل ساقط زي ما احنا شايفين كده فوق الغرزة اللي هشتغل عليها، واسحب الخيط واخرج وابتدي اسحب الخيط واخرج من الحلقتين اللي بيكونوا موجودين عندي. بكرر، بيكون عندي على الابره حلقه، بدخل غرزتي رقم 3 اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين بسحب الخيط واخرج منهم، وبكرر دوت لغايه ما بوصل الى نهايه السطر. في نهايه السطر ببتدي اقفل في اول غرزه اشتغلتها بغرزه منزلقه. بالشكل ده بيكون الجزء طبعا الاول عندي اللي هو احنا اشتغلناه زي ما احنا شايفين هنا باللون الاسود. نقفل مع بعض حتى كمان عشان تشوفوا طريقة تقفيل الجزء ده. هنا انا عندي دي اول غرزة، بدخل سليب ستيتش بقفل بغرزة منزلقة، والحلقة اللي عندي على الابرة بسحب الخيط وبخرج منها. هسيب مسافة بسيطة من الخيط وابتدي اقص الخيط اللون الاسود. خلاص انا كده مش محتاجة اللون الاسود، تمام، عشان بس مدينا لون غامق في التصوير. هبتدي اجيب اللون الاورنج او اللون الاصفر على حسب طبعا ما احنا هنشتغل، بس طالما انا كنت عامله هنا واحده باللون الاصفر فبالتالي انا محتاجه ان انا اشبك فيها واحده باللون ايه الاورنج. اول حاجه ببتدي اعملها بجيب الخيط الجديد بسيب منه مسافه بسيطه والف حلقه على الهواء، بدخل داخل الحلقه الف الخيط واخرج منها وبقفل عقده بدايه. هنروح لاول فراغ موجود عندي او اي فراغ موجود عندنا بقى، بس هنشتغل من عند اول فراغ هنا اهو. بدخل مكان اللي قفلت فيه بمنزلقه، الخيوط كلها اللي انا طبعا قصاها ومش محتاجاها بجيبها في الخلف وابتدي اشتغل عليها اهي، حتى كمان هجيبها معايا فوق الابره. هسحب الخيط واخرج من تحت حرف الفي ومن تحت الحلقه الموجوده عندي على الابره. كده انا شبكت الخيط بتاعي في اول غرزه. هبتدي ارتفع 3 سلسله، 1 2 3، وهعتبرهم بس يا بنات مجرد سلاسل ارتفاع تمكنني اوصل لارتفاع مقارب للغرزه اللي انا هشتغلها وهي غرزه عمود باتنين لفه. طيب ارتفاع غرزه العمود باتنين لفه بيكون 4 سلسله، وطبعا عشان احنا اشتغلنا تحت عمود بلفه ده بيكون ارتفاعه 3 سلسله عشان برضك يكون عندنا ايه علم بالمعلومه للبنات المبتدئات. فانا كده ارتفعت ارتفاع اقل من ارتفاع الغرزه الاصلي، لان السلاسل دول مش بعتبرهم حاجه من العدد، انا بعتبرهم بس مجرد سناده توصلني لارتفاع مقارب للغرزه. تعالوا بقى نبتدي نشتغل فوق كل غرزه من الغرز ال16 غرزه كلاستر مكونه من 4 او كام يا ربي بسم الله الرحمن 5 1 2 3 4 5 عمود باتنين لفه مقفولين كلهم مع بعض بحلقه واحده من فوق، وبعد كل غرزه كلاستر باخد سلسلتين مسافه. ازاي بشتغل العمود باتنين لفه؟ بيكون عندي على الابره حلقه، المره دي بقى مش هلف لفه واحده، لا انا بمعنى طبعا اسم العمود اتنين لفه معنى انك تلف الخيط على الابره 1 2، يعني تلفي مرتين. احنا في العمود بلفه بلف مره، في العمود باتنين لفه بلف مرتين، وطبعا كل ما زاد معاكي عدد اللفات الموجوده في الباترون او المطلوبه منك بتبتدي تلفيهم على الابره ايا كان بقى العدد اللي ايه مطلوب منك او انت حابه تنفذيه. اصبح معايا الحلقه الاساسيه والحلقتين اللي لفيناهم، هدخل فراغي هو اسحب الخيط واخرج معايا كده على الابره 1 2 3 4. هسحب الخيط واخرج من حلقتين كده اتبقى عندي 3، هسحب الخيط واخرج من حلقتين. الحلقه الاساسيه والحلقه اللي احنا طلعنا بيها هخليها معايا على الابره. الحلقه الاساسيه انا مش هحسبها معايا من العدد دايما، انا بحسب بس ايه الحلقات الموجوده عندي داخل العمود، يعني بلف الخيط واخرج من حلقتين مرتين، مره هي ومره هي. لسه طبعا ما خلصناش الغرزه، محتاجه اشتغل كمان 4 عمود باتنين لفه لغايه اخر حلقه، مش هسحبها من على الابره وبخليها عندي على الابره. تاني برجع الف 1 2، هدخل فراغي هو اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين عفوا 1 2. لتاني مره بسحب الخيط واخرج من حلقتين 1 2. اخر حلقه بخليها معايا على الابره. دي الحلقه الاساسيه، ودي حلقه العمود الاول، ودي حلقه العمود التاني. لسه بقي لي بقيه الخمسه لفتين. بدخل فراغي هو اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، اسحب واخرج من حلقتين، والحلقه الاخيره معايا على الابره رقم 4. رقم 5 كله في نفس الفراغ. خلصنا الشغل في ال5 عمود 1 2 3 4 5، ومعايا طبعا سلاسل البدايه دي مش هحسبها من العدد زي ما قلنا من البدايه.
طيب يا رندا، لو انا حابه ان انا ما اشتغلش سلاسل البدايه دي وابتدي اول عمود عندي ب4 سلاسل مباشره واحسبه من العدد، تمام؟ هتشتغلي بدل ما هتشتغلي 3 سلسله هتشتغلي 4 سلاسل، بس هتعتبريهم واحد من الاعمده الخمسه، يعني هتشتغلي بعد منهم 4 بس. تمام. ابتدي هنا دلوقتي معايا الحلقه الاساسيه وخمسه حلقات بتوع الخمسة عمود ب2 لفه، يعني 6 حلقات. هسحب الخيط واخرج من ال6 حلقات مره واحده زي ما احنا شايفين بالشكل ده. غرزة الكلاستر بتكون من ال3 غرز المنتفخة عندنا في الكروشيه، وهم طبعا بيكونوا الكلاستر والبوب كورن اللي هي الفشارة، الكلاستر اللي هي بتكون غرزة العنقود، وكمان عندي غرزة البف. بعد ما خلصت باخد سلسلتين مسافة 1 2 وارجع تاني اكرر في الفراغ اللي بعده غرزة كلاستر تاني مكونة من 5 عمود بلف. كل الغرز ال16 بشتغل فوق كل غرزة كلاستر مكونة من 5 عمود ب2 لف. كده 1 2 3 4 5 6 حلقات عندنا على الإبرة، بسحب الخيط واخرج منهم ال6 زي ما احنا شايفين. طيب هنبتدي نشبك في الوحدات المقابلة ليه. أول وحدة يا بنات أنا بشتغلها زي ما احنا شايفين ال16 غرزة، فوقيهم 16 غرزة كلاستر، وبعد كل غرزة بشتغل سلسلتين. أما بقية الوحدات ببتدي أشتغل زي ما احنا شايفين وابتدي أشبك في الوحدات المقابلة ليه. خيطك لفوق وابتدي أجيب الوحدة التانية من ظهرها هنا اهو، مش من فوق، لا بشتغل من تحت الوحدة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هاجي هنا عند السلسلتين اللي احنا طبعا زي ما بناخدهم هنا، هنزل من تحت اسحب الخيط واخرج من تحتهم ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة. هبتدي ارتفع سلسلتين 1 2 واروح بقى ايه اكون غرزة الكلاستر بتاعتي اللي في الوحدة اللي احنا بنشتغل فيها، مكونة من 5 عمود ب2 لف. 1 2 3 4 5. خلصنا. اسحب الخيط واخرج من ال6 حلقات. في المرة دي هبتدي ارتفع سلسلتين 1 2. هنروح فين؟ هروح للوحدة اللي ورا، هنزل من تحت سلسلتين. طيب في الاولانيه انا ما اخدت سلسلتين يا بنات، انا بعد ما خلصت الغرزه مباشره رحت شبكت وبعد كده اخدت سلسلتين واشتغلت الايه غرزه الكلاستر بتاعتي. في تاني مره بشبك فيها اخدت سلسلتين المره دي وهروح اشبك، هنزل من تحت السلسلتين اللي ورا، هسحب الخيط وهخرج بمنزلقه من تحت السلسلتين ومن تحت الحلقه الموجوده عندي على الابره، وكمان سلسلتين 1 2 وهرجع بقى المره دي اروح اشتغل غرزه الكلاستر بتاعتي اللي في الوحده اللي انا بشتغل. تمام يا بنات؟ ده 1 2 3 4 5. اخرج من ال6 حلقات سلسلتين واروح اشتغل بقيه غرز الكلاستر، كل غرزه وغرزه بيكون بعدها سلسلتين لغايه ما اوصل الى نهايه السطر. هكمل وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وهنا في نهايه الوحده، بس عشان انا ابتديت اشتغل وحده تانية بالابره بتاعتنا، بس هنشبك بالابره دي مجرد بس تشبيك فقط لا غير. نشوف اخر غرزه اشتغلتها، اشتغلت بعدها سلسلتين. فوق اول غرزه اشتغلتها كلاستر بروح تحت حرف الفي تحت الضلعين فرونت لوب والباك لوب، بقفل بغرزه منزلقه سليب ستيتش. هسحب الخيط واخرج من الحلقه اللي عندي على الابره مسافه بسيطه من الخيط وببتدي اقص الخيط زي ما احنا شايفين، او بنسيب 10 سنتي من الخيط وبعد كده بابره التنظيف بنبتدي ننضف الخيوط. لو انا مش هستخدم ابره التنظيف بنزل من الخلف كده بالشكل ده، بدخل تحت الغرز، بس انا طبعا مش عايزه اضيع عليكم الوقت وبسحب الخيوط بتاعتي داخل الشغل. لكن احنا طبعا الطريقه الافضل ان انتي بتسيبي 10 سنتي او 15 سنتي من الخيط وبعد كده بتبتدي انك تنضفي الخيوط دي كلها بابره التنظيف. هنا بعد ما خلصت غرزه الكلاستر ومعايا 1 2 3 4 5 6 حلقات، هسحب الخيط واخرج من ال6 حلقات مع بعض. في حاجه عاوزه اقول لكم عليها. هنا لما جينا شبكنا انا بعد ما خلصت غرزه الكلاستر
ما اخدتش سلسلتين ورحت شبكت على طول ورجعت خدت سلسلتين، اشتغلت الكلاستر سلسلتين ورحت شبكت سلسلتين ورجعت اشتغلت الكلاستر اللي بعدها. ممكن في بداية التشبيك ما تاخديش السلسلتين بعد الكلاستر، وممكن تاخدي السلسلتين عشان ما تتلخبطوش معايا. في بنات كتير بيتلخبطوا في النقطة دي، وعشان كده حبيت ان انا اسيرها واحنا بنشرح مع بعض. يعني بعد ما خلصت غرزة الكلاستر بتاعتي ممكن انك تروحي تشبكي على طول، وبعد كده تبتدي تاخدي سلسلتين وتكرري الخطوة اللي احنا شرحناها مع بعض. او لو هتتلخبطي بعد ما تخلصي الكلاستر خدي السلسلتين 1 2 ونبتدي نشبك في الوحدة المقابلة ليه. طيب انا لما هبتدي اشبك انا شبكة في المكان ده يا بنات، تمام. هشوف بقى السلسلتين اللي قبليهم فين اهم، دول هسيبهم، وهسيب كمان السلسلتين اللي بعدهم، يعني بسيب 2 فراغ زي ما احنا شايفين، وكمان هنا 2 فراغ هشبك فيهم، يعني بسيب ده رقم 3 وبروح هنا ده رقم 4. هبتدي اسحب الخيط لفوق واجي هنا من تحت السلاسل اللي هي تعتبر بالنسبة لي رقم 4. بصوا بعد 1 2 3 بسيبهم، وباجي من تحت رقم 4 وابتدي اشبك الوحدة التالتة بتاعتي بمنزلقة سلسلتين. يبقى انا اخدت سلسلتين بعد الكلاستر، شبكت، خدت سلسلتين بعد التشبيك، رحت اشتغل الكلاستر اللي بعدها في الوحدة اللي انا بشتغلها الجديد. 1 2 3 4 5. معايا 6 حلقات على الابره. هسحب الخيط واخرج من الستة مره واحده، باخد سلسلتين 1 2، برجع للوحده اللي في الخلف عندي هنا اهي، شايفين؟ بشوف السلسلتين اللي بعدهم فين اللي انا هشبك فيهم. ايوه انا هنا من الظهر، انا كده دي المكان اللي انا شابكه فيه. بسيب بقى 1 2 وده الفراغ اللي هبتدي اشبك فيه زي ما احنا شايفين بمنزلقه. اخد سلسلتين 1 2 واروح بقى اكمل الكلاستر بتاعتي لغايه ما اوصل لنهايه السطر. ابتدي اقفل 4 كلاستر، يعني كل 4 وحدات مع بعضهم زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بيكون في فراغ طبعا في المنتصف هوريهولكم دلوقتي. 2 3 4 5 6 حلقات بسحب واخرج منهم سلسلتين، وبكمل بقى على الراوند بتاعي كله كلاستر سلسلتين كلاستر سلسلتين كلاستر سلسلتين وهكذا. بصوا يا بنات، عفوا طبعا صوت ضوافري يخربش في التيبل، ودي صوت مزعج انا نفسي بكرهه، ولا صوت السكينه ولا الشوكه ولا ضوافر في الارض او في التيبل. عندنا هنا زي ما احنا شايفين شبكنا هنا في 2 عندي فراغ هنا في المنتصف هسيبهم، ولما اجي اشبك بردك في الوحده دي في 2 فراغ هنا هسيبهم، تمام. يبقى كل 4 وحدات بنشبكهم في بعض دايما، وانا بشبك يعني اراعي او اخد بالي ان في كل وحده فيهم من المكان اللي بيتقابلوا كلهم الاربعه مع بعض، في كل وحده فراغين يكونوا فاضيين. هنا 2 هيكونوا طبعا الاتنين اللي هنا دول هيكونوا فاضيين، هنا 2 فاضيين، هنا 2 فاضيين، اللي جايه دي هتكون بردك هنا فيها 2 فاضيين ومشبوكين في الاتنين اللي بعديهم. هكمل الوحده دي وارجع لكم نشبك اخر وحده مع بعض. رجعت لكم تاني كده، خلصنا خلاص الوحدة الرقم 3 والوحدة رقم 4 ابتديتها مع نفسي. هنا بعد ما خلصت غرزة الكلاستر وسحبت الحلقات من الستة يعني سحبت الخيط من الحلقات الستة، هبتدي اشتغل سلسلتين 1 2. وقلنا طبعا مع بعض ان الطريقة دي هي اللي هتكون سهلة بالنسبة لكم، ان بعد الكلاستر خدي سلسلتين. نبتدي تاني، نبتدي نجيب بقى الوحدة هنا اللي هنشبك فيها اهي، ده المكان اللي انا شبكته. هعد قبل منه 1 2، ده مكان السلاسل الاتنين على فكرة. 3 ورقم 4 ده اللي هبتدي اشبك فيه. خيطك لفوق ومن تحت هنا من الخلف هبتدي انزل اسحب بغرزة منزلقة سليب ستيتش سلسلتين 1 2، يعني قبل ما بشبك باخد سلسلتين وبعد ما بشبك باخد سلسلتين، واروح اشتغل غرزة الكلاستر بتاعتي 1 2 مكونة من 5 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ. 3 4 5 6 حلقات على الإبرة. 1 2 3 4 5 6، بسحب الخيط واخرج منهم 6 مرة واحدة.
سلسلتين، 1 2. هرجع تاني للوحدة اللي في الخلف، الفراغ اللي بعده بشبك بغرزة منزلقة، سلسلتين، 1 2، واروح هنا ابتدي اشتغل غرزة الكلاستر اللي بعدها، 1 2 3 4 5 6 حلقات. بسحب الخيط واخرج منهم سلسلتين. تعالوا بقى نشوف حاجة دلوقتي. هنا انا اهو شبكت، سبت من هنا 1 2 فراغ، من هنا 1 2 فراغ، من هنا 1 2 فراغ. لازم كمان الوحدة رقم 4 اللي معايا دي يكون فيها فراغين احنا سايبين، معنى ان السلسلتين دول انا مش هبتدي اشبك في حاجة، هكمل كلاستر اللي بعدها بعد السلسلتين دول. يعني هنا السلسلتين بصوا اللي احنا فيهم دول هعتبرهم اول فراغ بسيبه كده. كلاستر 1 2 3 4 5. واسحب الخيط. انا المكان ده انا شابكه فيه، معنى كده ان السلسلتين دول انا سايباهم تمام، سلسلتين وبرضك هسيبهم، معنى ان انا مش بشبك في الكلاستر. يعني انا كده اشتغلت كلاستر كلاستر، في رقم 3 بقى بعدها هي اللي هبتدي اشبك. ده 1 2 3 4 5. خلصنا الكلاستر بتاعتنا. بنسحب من ال6 حلقات اللي عندنا على الابرة سلسلتين، وهبتدي بقى دلوقتي اشبك. بصوا خلاص الشكل بتاعنا كده يبتدي ياخد الشكل اللي احنا عاوزينه. احنا كده كده بصوا اهي من غير ما اعمل اي حاجه خالص، الابره بتاعتي واقفه عند المكان المفروض هبتدي اشبك فيه. الفراغ ده بسيبه. بصوا انا شابكه هنا، السلسلتين دول بسيبهم، السلسلتين دول بسيبهم اهو. السلسلتين دول هيكونوا اول سلسلتين هبتدي اشبك فيهم هنا تمام يا بنات، لاني بسيب فراغين في كل وحده بنشتغل فيه. الجزء دوت مش هنسيبه فاضي طبعا، ده واحنا بنبتدي نشبك مع بعض هنشوف هنعمل فيه ايه. خدنا السلسلتين، نبتدي بقى نرفع الوحده الاخيره دي. انا شابكه هنا هعد 1 2، ومن عند رقم 3 بنزل من تحت السلسلتين اشبك بغرزه المنزلقه بتاعتي سلسلتين، وهبتدي بقى اكمل الوحده بتاعتي بشكل طبيعي. فوق كل فراغ بشتغل غرزه كلاستر واحده، وبعد كل غرزه كلاستر وكلاستر باخد سلسلتين مسافه. اما المسافه دي كلها احنا بنكون سايبينها فاضيه لغايه ما اخلص تشبيك كل وحدات المفرش او البطانيه بتاعتك. ممكن تعمليها مفرش سرير او بطانيه بيبي زي ما انت عاوزه، او شال مستطيل بردك زي ما انت عاوزه. وبعد كده في النهايه خالص بعد ما اشبك كل الوحدات ببتدي املى القلب دوت، وببتدي كمان اشتغل الاطار الاخير من الوحدات بتاعتي. هكمل الوحده دي وارجع لكم نشوف هنشبك مع بعض ازاي الجزء الداخلي، وكمان نشوف اطار المفرش بيكون شكله ايه مع بعض. بس طبعا قبل ما اسيبكم واكمل وحدتي احنا لسه ما شبكناش مع بعض الجزء التاني اهو من الوحده اللي احنا شغالين عليها. هبتدي اشتغل الكلاستر 2 3 4 5. نقفلها سلسلتين، هروح للوحدة اللي في الخلف ابتدي اشبك اخر تشبيكة ليا بسم الله الرحمن الرحيم في الوحدة اللي انا شغلاها دلوقتي، وارجع بقى اكمل كل الغرز الكلاستر بتاعتي بشكل طبيعي. بس المهم طبعا ان احنا ما بين كل وحدتين بنشبك فيه جانبين زي ما احنا شايفين كده، جانبين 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 جانبين، وفي المنتصف طبعا في 2 جانب من كل وحدة بنكون سايبينهم فراغ في المنتصف. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده زي ما احنا شايفين بنكون شبكنا ال4 وحدات بتوعنا زي ما احنا شايفين، وترتيبة الالوان بالظبط زي ما احنا شايفين. دلوقتي نبتدي نشبك بقى او نملى الفراغات اللي هي بتكون الجزء المربع اللي في الداخل دوت الصغير. هبتدي بسم الله الرحمن الرحيم، بسيب مسافة من الخيط وابتدي هقفل عقدة بداية. هجيب اي واحدة منهم بنبتدي منها من عند الفراغين اللي احنا كنا سايبينهم. انا هنا طبعا كنت شابكه فمش هشتغل فيه، بشتغل فين في الفراغين اللي احنا كنا سايبينهم. هبتدي اشبك بمنزلقه
بالشكل ده. هرتفع 1 2 سلسلة ومش هعتبرهم اي حاجة، وابتدي اشتغل 4 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3 4. هاخد سلسلة مسافة 1 سلسلة، هروح للفراغ اللي بعده اللي احنا كنا سايبينه بردك، وابتدي اشتغل 1 علشان طبعا ايه اخفي بقى الخيط ده خالص، اسحبه معايا هنا وارجع تاني ارجعه. 2 3 4. اول وحدة انا اشتغلت فيها زي ما احنا شايفين سلسلتين، وما اعتبرتهمش حاجة لان هما ايه يعني مجرد سنادة فقط لا غير. اشتغلت 4 عمود بلفة سلسلة، في الفراغ اللي بعده 4 عمود بلفة. ما بين كل وحدة ووحدة مش باخد سلسلة، السلسلة بتكون فين؟ في المنتصف هنا في نفس الوحدة. هنا دلوقتي مش هاخد سلاسل، هروح مباشرة الف الخيط على الابرة. ده الفراغ اللي انا كنت شابكة فيه ماليش علاقة بيه، هروح بقى للاول واحد من اللي انا كنت سايباه. 4 عمود كده، 1 2 3 4. باخد سلسلة. هنروح فين يا بنات بقى؟ هرجع تاني، شايفين الاتنين اللي انا كنت شغلتهم ورا؟ السلسلة اللي في المنتصف دي هنزل من تحت كده في الخلف، اشبك فيها بغرزة منزلق، يعني بسحب الخيط واخرج من تحتها ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. هاخد سلسلة واروح للفراغ رقم 2 اللي فيه سلسلتين، اشتغل 4 عمود بلفة. 1 2 3 4. خلصنا الفراغين هنا، هروح للوحدة اللي بعدها. مش هاخد سلسلة طبعا لاني بروح لوحدة تانية، سلسلة في منتصف الوحدتين، الوحدة هي نفسها. هنا المكان ده اللي انا كنت شابكة فيه هنا فماليش علاقة بيه، دي اول فراغ وتاني فراغ، ده اللي المكانين اللي بشتغل فيهم. اول سلسلتين اشتغل فيهم 4 عمود. 1 2 3 4 سلسلة. هرجع للخلف. هرجع للخلف فين؟ شايفين المكان اللي في المنتصف هنا اللي بيجمع لي كل المكان اللي انا شبكته المرة اللي فاتت اهو من تحت، يعني انا شبكت من هنا لهنا، من تحت بقى المكان ده هنزل واشبك بغرزة منزلقة، سلسلة، وارجع اكمل الفراغ رقم 2 من السلسلتين بتوعي. بسم الله الرحمن الرحيم، عفوا كده. 1 2 3 4. مش باخد سلاسل لما بروح لوحدة تانية، مباشرة بروح اشتغل هنا عند السلسلتين دول، لان هنا انا شابكة في الوحدة دي فمش مكان تشبيكي اهو. اشتغل 4 عمود في اول فراغ في سلسلتين. 1 2 3 4 سلسلة من الخلف، المكان اللي انا شابكة فيه اهو في المنتصف، بنزل من تحته اشبك بمنزلقة واخد سلسلة واروح لوحدتي تاني، هي اكمل فوق السلسلتين اللي في الاخر 4 عمود. 1 2 3 4. هنا خلاص مش هاخد سلاسل. الله اكبر، الله اعظم، العزة والدوام لله. بس هنشبك الجزء ده ونفصل للصلاة ونرجع تاني. هنا مش هاخد سلاسل زي ما احنا طبعا ما بين كل وحدة ما باخدش سلاسل. هروح اول عمود سلسلتين ماليش علاقة بيهم، اول عمود بنزل تحت حرف الفي واقفل بغرزة منزلق، سلسلة، بسحب الخيط واسيب مسافة وابتدي اقص الخيط بتاعي زي ما احنا شايفين، واسحب الخيط من الخلف طبعا وابتدي انضف الخيوط بتاعتي كلها. هوريكم في المنتصف طبعا بيكون ده الشكل الموجود عندي اهو، شايفين ده الشكل يا بنات اللي بيكون عندي في المنتصف. طريقة طبعا جديدة مبتكرة. هنروح للصلاة ونرجع نشوف الاطار الاخير بيكون على المفرش شكله ايه.
رجعت لكم تاني، وهنا دلوقتي زي ما احنا شايفين نبتدي بقى نلف حوالين المفرش او البطانية بتاعتنا كلها، نشوف هنبتدي نقفل الوحدات كلها مع بعض ازاي. بنقفل زي ما احنا متعودين بعقدة بداية. طيب هنبتدي نقفل المكان ده انا عايزة اقفله بنص الجزء اللي احنا عملناه، نص المربع اللي عندي في المنتصف هنا زي ما احنا شايفين. بصوا انا عندي المربع هنا بيديني شكل الوردة اهو، كل مكان بيكون 2 مقفولين على بعضهم زي ما احنا شايفين. عايزة اعمل النص هنا، فببتدي اشوف انا عندي هنا ده المكان اللي انا شابكه فيه، بعد منه 1 ورقم 2 هبتدي اشبك فيه اهو كده. اول مكان ببتدي اشبك فيه 1 2 سلسله، ببتدي اشتغل 4 عمود، 1 2 3 4 سلسلة، هروح اشتغل في الفراغ اللي بعده 4 عمود، السلسلتين اللي بعدهم 1 2 3 4. كده عندي الوحدة الاولى انا خلاص اشتغلت فيها مرتين. هنبتدي مش هاخد بقى سلاسل دلوقتي لاني رايحة للوحدة اللي بعدها، ده المكان اللي شبكت فيه هسيبه، بروح لاول فراغ يقابلني فيه سلسلتين واشتغل 4 عمود، 1 2 3 4. هنا بقى هبتدي اشبك، باخد سلسلة هرجع للخلف اهو بالشكل ده. شايفين السلسلة اللي انا اخدتها ما بين ال4 عمود وال4 عمود من تحتهم هشبك بغرزة منزلقة. هرجع تاني للوش هنا، هاخد سلسلة واروح للفراغ اللي فيه سلسلتين بعد منه اعمل 4 عمود، 1. بصوا كده الشكل عندي بقى بالشكل ده. انا كده عملت منتصف الجزء المربع اللي هنا. 2 3 4. هنا انا مضطره ان انا امشي على الجزء ده كله لغايه ما اوصل للجزء ده بردك املاه. همشي مش هاخد اي سلاسل، هروح هنا للفراغ اللي بعده اشبك بمنزلقه 3 سلسله، 1 2 3، السلسلتين اللي بعدهم منزلقه 1 2 3، السلسلتين اللي بعدهم منزلقه. ادي كده 1 2 1 2 3، ده تالت مره، وبعد كده منزلقه على السلسلتين، رابع مرة 1 2 3 منزلقة، 1 2 3، كده خامس مرة منزلقة. كده فاضل لي ايه؟ فراغين. يعني انا هنا في المكان اللي هبتدي اشتغل فيه على طول مباشرة من مكان المنزلقة بدون ما اخد اي سلاسل، اشتغل في الفراغ اللي في السلسلتين اللي بعدهم 4 عمود بلف، 1 2 3 4 سلسلة، نرجع نشتغل في الفراغ اللي بعده 1 2 3 4. هنا بقى هنروح فين؟ مش هاخد سلاسل وبروح للوحدة التانية المقابلة ليها على طول، ده مكان التشبيك. بروح للسلسلتين اللي بعده 4 عمود، 1 2 3 4 سلسلة، وارجع للخلف اشبك تحت السلسلة اللي انا اخدتها هنا بمنزلقة، سلسلة، ارجع تاني للواجهة عندي هنا واكمل ال4 عمود الباقيين عندي هنا 1 2 3 4. علشان امشي من هنا لوحدة تانية زي ما احنا شايفين، بيكون ده طبعا شكل الاطار الاخير لمفرشي او بطانيتنا النهاردة زي ما احنا شايفين اهو. ببتدي بمشي خلاص هنا دلوقتي بقى بمنزلقة على طول، اروح للفراغ اللي فيه سلسلتين اللي بعده منزلقة، 3 سلاسل منزلقة، 3 سلاسل منزلقة، 3 سلاسل منزلقة، 5 مرات زي ما احنا مشينا بالظبط في الجزئية دي. وبعد كده في اخر فراغين هبتدي اكرر نفس الخطوة اللي عملناها هنا وهنا،
وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنفس المكان اللي احنا ابتدينا منه. بقفل بمنزلقة في اول غرزة عمود بلفة بيقابلني. مش هطول عليكم كده، خلاص بكون شرحت بطانيتي النهاردة او وحدتي النهاردة او مفرشي النهاردة بالتفصيل الممل، لكن طبعا انا حبيت ان احنا نشرحه بكل تفاصيله لانه بصراحة مفرش مميز جدا وجميل. خطواته جديدة، فيها ابتكار في طريقة ملو او حشو الجزء الداخلي وتشبيك حتى الوحدات ببعضها، وكمان الاطار الاخير فيه فكرة جديدة. اتمنى طبعا ان فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. لو عندكم اي استفسار اكتبولي وانا من عينيا الاتنين اوضح تاني وتالت وعاشر وزي ما احنا عاوزين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.